إمكانية الآن لرزنامة أو خارطة سياسية أم أن الاستقواء بالشارع قد يمضي لما هو أبعد؟ أنت الآن استمعت إلى تفاصيل الانقلاب. ما أدري إذا كان انتبهت أم لا. قال لك انتهى الحوار مع الحكومة، لا المجلس التأسيسي يجب أن يحل. قال سنبدأ من غد في طرد كل موظفي الدولة الذين عينتهم من حكومة الترويكا الحالية. أنت كنت تستمع إلى الانقلاب تام مخالف لكل القوانين، وأنا لا أستبعد أن ينجح، لأن حكومة النهضة حكومة ضعيفة اليوم. أنا لا أستبعد، لأنني أشعر أن الترويكا ليست مقدرة خطورة الوضع. أنا من قبل شهر أعلنت من اللي حصل والوضع يحتاج إلى حكومة قوية لا ضعيفة. أنا من يوم ما حصل انقلاب مصر أصدرت بيان في تونس وقلت لهم يا توانسة أنتم الهدف المقبل، وبعثت رسالة للمرزوقي قلت له سيتم انقلاب في تونس، سيسعى إلى هذا الأمر. أنت استمعت الآن الذي حصل. ماذا يقول المنجي الرحوي للتوانسة اليوم وللي يسمعونا في العالم العربي؟ يقول لا فائدة من الانتخابات. المنجي الرحوي اللي هو تونسي محترم، هو لم يقل لا فائدة من الانتخابات. لا للأمانة أنا أقول لك المنجي الرحوي قال غدا سنبدأ في طرد الولاة والمعتمدين، ولا المجلس التأسيسي انتهى بالنسبة لنا والحكومة انتهت هو يقصد من عينتهم النهضة لخدمة الحزب لا لخدمة الدولة. هذه الحكومة اللي بالقانون تشكلت، المجلس التأسيسي صوت لها وأعطاها الشرعية لتعين، عنده الحق مثل ما بوش أوباما ومثل ما ديفيد كاميرون يعين، عنده الحق، هو مفوض. اللي يحصل اليوم حتى في وضع انتقالي عند كل الحقوق، عندنا ثلاث أحزاب كارت بلانش لأي تعيين، يعني ثلاثة أحزاب تجاهلوا حزبنا نحن اللي هو الثاني في الأصوات، الثالث في المقاعد. بس أنا كنت أقول أخلاقيا عيب عليهم، بس قانونيا عندهم الحق. لكن خليني أقول فكرة أساسية نحب توانسة يسمعوا أن هذا الانقلاب يمكن أن ينجح، أولا بخلاف ما يقول الأخ الصاحبي يعطيك، وسيدعم دوليا إذا نجح، وسيدعم إعلاميا. وثانيا أن هذا الذي يتم يعني رسالة للشباب التونسي أنه لا فائدة من الديمقراطية، لا فائدة من الانتخابات. نعم. أنت ممكن لا لحظة بس كلمة أخيرة، رجعت مرتين تقاطعني. لازم التوانسة يعرفوا، ولازم المصريين يسمعوا أن الشاب اللي أنت كلمته، النائب هذا الأخ المحترم سيد منجي الرحوي، ينتمي إلى حزب فاز ب3 مقاعد في كل ولايات تونس وفي الخارج، وهو اليوم يقرر مصير تونس. الرسالة التي يوجهها هؤلاء أنه يا توانسة ويا مصريين ويا عرب لا فائدة من الانتخابات، لا فائدة من صناديق الاقتراع. وإذا لم ينتبه التوانسة ويترك كراهيتهم لحزب النهضة مؤقتا على جانب وفشل الترويكا يخلوه على جانب، إذا لم ينتبهوا والله الذي لا إله إلا هو. أنت قلت فشل الترويكا، هل تنظر للتمسك بالفشل؟ لا، أنا أعرف أن حكومة فاشلة نستبدلها بصناديق الاقتراع. لماذا تمسك بها إذن؟ نستبدلها بصناديق الاقتراع مثل ما ديفيد كاميرون حل محل جوردن براون. أما ندخل بلادنا في حرب أهلية، ندخل بلادنا في الفتنة كما الدماء في مصر، نترك لحزب العمال الشيوعي يقرر مصير تونس. اتضحت فكرتك احترام الصناديق والانتخاب. حرام في حق الديمقراطية. واضح مبدأك. دعني أرحب، انضمت إلينا من تونس دكتورة سلوى حمروني، أستاذة القانون والناشطة النسوية في يوم عيد المرأة في تونس.